الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم وقال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. حضرت شیخ الحدیث صاحب مدیر جامعہ، نائب مدیر جامعہ، اساتذہ کرام، معزز مہمانان گرامی اور دور دراز سے آئے ہوئے معزز سامعین، عزیز طلبہ، جیسا کہ آپ حضرات کو معلوم ہے یہ مختصر سا پروگرام ختم بخاری اور ختم قرآن کے سلسلے میں منعقد کی گئی ہے. اس کا مقصد طلباء کی حوصلہ افزائی ہوتی ہے. تو آپ حضرات کا یہاں تشریف لانا اور یہاں بیٹھنا اور سننا اللہ تعالیٰ سب قبول فرمائے، اور آپ حضرات کا ادارے کی طرف سے بہت ہی ممنون اور مشکور ہیں کہ آپ حضرات نے اپنے گوناگو مصروفیات کو چھوڑ کر یہاں تشریف لائے. صبح 9 بجے سے اب تک جو پروگرام چلتا رہا ہے، سب سے پہلے بزم طلبہ کا پروگرام تھا. اس کے بعد اساتذہ حدیث نے اپنے طلباء کو نصائح کی. اب جو ہے پروگرام کا دوسرا حصہ شروع ہونا چاہتا ہے. اس سلسلے میں حفظ قرآن کریم مکمل کرنے والے طلباء کو آخری سبق پڑھانے کے لیے میں دعوت دوں گا. جامعہ شفیع حقانیہ کے استاد، شعبہ حفظ کے استاد قاری مرشد عالم صاحب وہ تشریف لائیں اور طلباء کو آخری سبق پڑھائیں. یہ جو طالبات بنات میں موجود ہیں ان سے بھی وہاں جو معلمات ہیں اور ذمہ داران ہیں ان سے میری التماس ہے کہ طالبات کو بھی قرآن کریم وہ بیٹھنے کے لیے کہیں تاکہ حضرت قاری صاحب کے ساتھ ساتھ وہ بھی اپنے قرآن کریم کو ختم کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل یا ایہا الکافرون. قل یا ایہا الکافرون. لا اعبد ما تعبدون. لا اعبد ما تعبدون. ولا انتم عابدون ما اعبد. ولا أنتم عابدون ما أعبد. ولا انا عابد ما عبدتم. ولا أنا عابد ما عبدتم. ولا انتم عابدون ما اعبد. ولا أنا عابد أنتم عابدون ما أعبد. لكم دينكم ولي دين. لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح. إذا جاء نصر الله والفتح.
والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا إنه كان توابا بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد في جيدها حبل من مسد بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله أحد الله الصمد الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس قل أعوذ برب الناس ملك الناس ملك الناس إله الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
مالك يوم الدين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون الذين يؤمنون بالغيب والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم صدق الله العظيم हिफ्ज़ कुरान करीम की तकमील करने वाले तलबा को आखिरी सबक पढ़ा रहे थे जामिया के उस्ताद कारी मुर्शद आलम साहब